السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم جيت نشارك معكم العروض اللي دايرة وهاد التخفيضات اللي دايرة بيم. عندها عروض زوينة في المواد الغذائية. اول حاجة ما تنسونيش من like و partage الفيديو، والناس اللي جديدة تشترك معنا في القناة باش هكذا يوصلها كل جديد. بسم الله على بركة الله. غادي نبدا اول حاجة بهذا الكرتون ديال التمور التونسية. كي كتشوفوا فيها 2 كيلو، الثمن ديالها 74 درهم فاصلة 90. وكذلك كاينه هاد التمور حتى هي تونسيه، الوزن ديالها 250 غرام، الثمن ديالها 7 دراهم فاصلة 50. وعندنا كذلك الوزن ديال كيلو، الثمن ديالها 29 درهم. غادي ندوزو هاد التاج التمور، حتى هي تمور زوينه، تمور اماراتيه، الوزن ديالها كيلوغرام، الثمن ديالها 38 درهم فاصلة 50. وكاينه تاج تمور كذلك، الثمن ديالها 27 درهم فاصلة 90، الوزن ديالها كيلو غرام واحد. عندنا هنا هاد التمور حتى هي اماراتيه، البراري، الثمن ديالها 23 درهم فاصلة 90، الوزن ديالها 600 غرام. وكاينه كذلك التمور اللي الوزن ديالها 500 غرام، الثمن ديالها 15 درهم فاصلة 90، تمور الزهدي. وكاين هاد السكري اللي الوزن ديالو 500 غرام والثمن ديالو 27 درهم فاصلة 90. غندوزو هنا للصفحه الثانية اللي فيها الدقيق. هنا اول حاجة غادي نبداو بهاد الدقيق القمح الكامل، الوزن ديالو 5 كيلو، هذه خنيشه ديال 5 كيلو، الثمن ديالها 44 درهم فاصلة 50. وكاين كذلك دقيق القمح الممتاز، حتى هو العبار ديالو 5 كيلو، الثمن ديالو 19 درهم فاصلة 90. كذلك عندنا هنا دقيق الحلويات او الدقيق الابيض، الثمن ديالو حتى هو 21 درهم فاصلة 90، العبار ديالو 5 كيلو. وعندنا هنا الفينو او القمح الصلب، الثمن ديالو 44 درهم فاصلة 50، دائما العبار كيبقى 5 كيلو. وعندنا هنايا مزية، حتى هو الثمن ديالو 47 درهم فاصلة 90. هذا القمح الصلب، شفتوا هذا ديال مزية دقيق القمح الصلب، هذا الفينو داير 47 درهم فاصلة 90. صراحة أثمنة جد مناسبة، والعبار ديالهم كاملين 5 كيلو. غندوزو عندنا هنايا العسل. كاين هنا هاد المستحضر ديال العسل اللي العبار ديالو هنايا الوزن ديالو كيلو، الثمن ديالو 21 درهم فاصلة 90. وكاين هاد الرحيق، الثمن ديالو 109 درهم فاصلة 90، الوزن ديالو كيلو و800. وعندنا هنايا هاد الحليب المجفف نيدو 900 غرام ب93 درهم فاصلة 90. عندنا هنايا هاد الزلجلان فيه الوزن ديالو 800 غرام، الثمن ديالو 32 درهم فاصلة 50. عندنا هنا اللوز 500 غرام 39 درهم فاصلة 90. عندنا هاد القريعة ديال المزهر ب6 درهم فاصلة 90، الوزن ديالها 250 ملي. وكاينه هاد الورقة ديال البسطيله اولا هاد الورقة ديال الفيلو، الثمن ديالها 15 درهم فاصلة 90، الوزن ديالها تيكون فيها 500 غرام. هي بصراحة كتجي رائعة حتى هي. غادي ندوزو هنايا للصفحه الثالثة. عندنا هاد ال cream cheese اولا هاد الفروماج هذا ديال الدهن، الثمن ديالو 49 درهم فاصلة 90، الوزن ديالو كيلو. عندنا هاد الجبن ديال البيتزا، الثمن ديالو 59 درهم فاصلة 90 والوزن ديالو كيلو. وعندنا هنايا هاد الحليب، هنا 6 إترو ب59 درهم فاصلة 50، يعني هنا 6 ديال القراعي. كل قرعه فيها يطرو. الثمن ديالو 59 درهم فاصلة 90. وغنمشيو هنايا هاد الجبن المربع اللي فيه 24 بياسه، الثمن ديالو 18 درهم فاصلة 90. كاين كذلك هاد التحضيره ديال الجبن اولا هاد الجبن المثلث اللي الثمن ديالو 62 درهم فاصلة 90، فيه 96 pièces. وغادي ندوزو كذلك هاد الجبنة البيضاء، الوزن ديالها 500 غرام والثمن ديالها 29 درهم فاصلة 90. عندنا هنايا هاد التخفيض اللي دايرين في الزبدة رائع. عندنا هاد الزبدة المبستره عالية، الثمن ديالها 46 درهم فاصلة 90. عندنا جوج ديال العلب، كل علبة فيها 250 غرام. وكذلك كاين هاد المارغرين هاد فاميليا، عندنا وحده ديال 500 غرام وعندنا وحده فيها 200 غرام، الثمن ديالهم بجوج ب19 درهم فاصلة 90. وكذلك كاينه في هاد المارغرين ديال الحلويات اللذة، الثمن ديالها بصراحة زوين، كيجي هاد ال pack 19 درهم فاصلة 90 فقط، فيه وحده فيها 500 غرام وفيها 250 غرام. الثمن الصراحة اللي جيت رائع، تخفيض زوين في هاد الزبدة. هنايا عندنا هنا هاد العصير، عندنا هاد العصير هنايا بالحليب، كاين اترو ب5 درهم فاصلة 90. وكاين عندنا هنا هاد المجموعة د لانشون وكاشير، وحده فيها 500 غرام وحده فيها 600 غرام، الثمن ديالهم بجوج 22 درهم فاصلة 90. عندنا كذلك هاد لانشون ديال البقر، جوج عندنا كل وحده فيها 600 غرام، الثمن ديال 23 درهم فاصلة 90. وكذلك كاين هاد النقانق ستراسبورغ، 9 درهم فاصلة 90، الوزن ديالهم 250 غرام. هذا هو اللي عندنا في هاد الصفحة. غادي نشوفوا الصفحة الاخرى اللي باقا. هنا عندنا في هاد الصفحة عندنا هاد القطع ديال الدجاج اولا هاد النوغيت، العبار ديالهم كيلو، الثمن ديالهم 59 درهم فاصلة 90. وكاين كذلك هاد العصيات ديال سوريمي اولا هاد الطريفات ديال سوريمي اللي الوزن ديالهم 160 غرام، الثمن ديالهم 16 درهم فاصلة 90. وعندنا هاد الطون اللي الوزن ديالو 800 غرام والثمن ديالو 79 درهم فاصلة 90. عندنا هاد صلصه الصوجه، الوزن ديالها 250 ملل، الثمن ديالها 19 درهم فاصلة 90. عندنا هاد الصلصه حارة اولا هاد الهريسه اللي العبار ديالها 200 غرام، الثمن ديالها 11 درهم فاصلة 90. وعندنا هاد المجموعة ديال الخل، الثمن ديالها 19 درهم فاصلة 90، الوزن ديال كل وحده فيهم 50 سنتيلتر. وعندنا هنايا هاد الكبسولات ديال القهوة، هاد الكبسول فيهم 10 ديال ال pièces، الثمن ديالهم 39 درهم فاصلة 90. عندنا هاد البسكوي محشو، الوزن ديالو 132 غرام، الثمن ديالو 19 درهم فاصلة 90. وعندنا هاد المجموعة ديال ال madeleine، الثمن ديالها 21 درهم فاصلة 90. واخر حاجة عندنا هنايا هو هاد المزيل العرق، اللي الوزن ديالو 250 ملي، الثمن ديالو 26 درهم فاصلة 90 دوف. وعندنا هاد دوف جيل الاستحمام، الوزن ديالو 700 ملي، الثمن ديالو 29 درهم فاصلة 90. كاين كذلك هاد الورق الصحي، الثمن ديالو 21 درهم فاصلة 90، فيه 9 ديال les rouleaux. وعندنا كذلك هاد السيلباك المناديل الورقية، الثمن ديالهم 21 درهم فاصلة 90. كذلك عندنا هاد المجموعة ديال طقم ادوات التنظيف، عندنا هاد الشطابه وهاد الباله وهاد الكراطه، الثمن ديالهم كاملين 19 درهم فاصلة 90. 3 ديال البياسات كيجيو ب 19 درهم فاصلة 90. واخر حاجة عندنا هاد المجموعة ديال الكؤوس ديال القهوة، 6 ب12 درهم فاصلة 90. هذا هو اللي كاين اليوم. نقول لكم شكرا للمتابعة، ما تنساوش لايك. السلام عليكم.